سوف يبقى حزب الله في سوريا إلى أن يتحقق الانتصار، هذا ما قاله أمين عام الحزب حسن نصر الله خلال إحياء ذكرى أسبوع القيادي حاتم حمادي والذي سقط في سوريا وهو من بلدة لقماطي في جبل لبنان. نصر الله الذي كان يتحدث بالتزامن مع تشييع حزبه لعدد آخر من القتلى تطرق بعد أكثر من 40 دقيقة من بداية كلامه إلى الشق اللبناني، لا سيما ما يتعلق بالملف الرئاسي، مستهلا إياه بشرب المياه لأن الأمر يقتضي ذلك كما قال: عندما تعقد الجلسة المقبلة لانتخاب رئيس كتلة الوفاء للمقاومة ستحضر هذه الجلسة إن شاء الله بكامل أعضائها، وستنتخب العماد ميشيل عون رئيس تكتل التغيير والإصلاح رئيسا الجمهورية. وإذا بيقبل قانون المجلس إذا بيقبل قانون المجلس إنه نواب كتلة الوفاء والمقاومة يفتحوا الورقة هيك قدام الكاميرات لكل العالم يشوفوا إنه مكتوب اسم ميشيل عون مع حفظ الألقاب، أنا بطلب، كنا عم نناقش هذا الموضوع مع الإخوان، نحن متفاهمين نحن والوزير سليمان فرنجية وفي تفاهم للموقف تبعنا، نحن كل أصواتنا للعماد عون، إذا القانون بيسمح نحن حنفتح الورقة هيك. أنا من كم يوم هلا جد مزح بعت له الجنرال عون انه اذا ما بيمشي الحال هيك يا خيي ابعث لنا مندوب من النواب تبع تكتل التغيير والاصلاح يجوا يقعدوا بين نوابنا لنفرجيهم الورقه يعني. نصر الله جدد القول إن حزبه لا يمانع بتولي الرئيس سعد الحريري رئاسة الحكومة كي لا يعطل انتخاب عون على حد تعبيره. هلا انه العالم عم بتضحي، نحن كمان انا بحب لكم اليوم نحن عم نقدم تضحيه كبيره جدا عندما نقول نحن لا نمانع بان يتولى الرئيس سعد الحريري رئاسه الحكومه، واعرفوا هذا الشيء بكل المعايير، هي تضحيه كبيره جدا. أمين عام حزب الله أسهب مطولا في تبرير الخلافات التي نشبت بين الحلفاء في 8 آذار نتيجة دعم الرئيس سعد الحريري في البداية للنائب سليمان فرنجي ومن ثم للنائب ميشيل عون، وتوجه بحديثه إلى أنصار التيار الوطني الحر الذين شككوا بنوايا الحزب عبر مواقع التواصل الاجتماعي. ممكن بأي قضايا سياسية مثل ما بنختلف نحن وأمل، نختلف نحن والتيار الوطني، نختلف نحن والمردة، نختلف نحن وبقية حلفائنا، هذا لا يجوز أن ينسف تحالفا أو يستبدل الود بالعداوة وبالحقد. نصر الله شدد على أنه لا يضغط على أي من الحلفاء، متحدثا عن مساع يبذلها خلال الأيام والأسابيع المقبلة لرأب الصدع بين حليفيه عون والرئيس نبيه بري.